الام ديالك واش تعني لك؟ الوالدة تاعي انا بالنسبة لي تعني لي حاجة كبيرة بزاف. الوالدة ما تعوضش باي شخص كان. الوالدة بالنسبة لي انا الجنة، الجنة 100%. الوالدة تاعي جنة.